Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, le parcours de français de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la page 11. En continuant la séquence numéro 1 concernant l'évaluation des connaissances. Donc on va commencer par les situations. Donc parmi les propositions suivantes, من بين هذه الاقتراحات التالية, je coche celles qui conviennent à mon comportement. يعني اللي كتمشي مع السلوك نتاعي. الحاجه اللي كنمشي مع السلوك تاعي غنختارها. دونك هنايا كل واحد غادي يختار اختيارات خاصه. دونك شاكان بور سوا، يعني كل واحد ديال راسو، كل لنفسه. اذا هذه انا شخصيا كتمشي مع السلوك نتاعي. Il est impossible de nouer une amitié avec une personne d'un autre pays. يعني هنايا هاد الجمله كتقول يعني يستحيل انك تربط واحد العلاقه ولا واحد الصداقه مع واحد لا بيرسون، مع واحد الشخصيه من دوله اخرى. دونك انا هذه ما كتمشيش معايا، هذه انا ما متفقش معها. يمكن لك تربط يعني دير صداقات مع دول اخرى، مع ناس اخرين في دول اخرى. سي il faut aider tous les gens sans aucune considération. يعني يجب ان تساعد جميع الناس بدون شروط. مثلا يعني هنايا لو غاس يعني بدون يعني لو غاسيزم هو بدون عنصريه، ويعني بغض النظر على الثقافه نتاعو. يعني نساعدوا الناس واخا تكون الثقافه نتاعهم مختلفه على الثقافه نتاعنا، واخا يكونوا مثلا من سود او يكونوا مثلا يعني كيف ما كان، اذا بدون عنصريه. دونك انا هذا السلوك هذا جيد. de temps en temps اذا مره ومره on peut se permettre de ne pas respecter le code de la route. يعني بعض المرات ما خصناش نطبقوا لو كود دو لا روت، يعني بعض المرات ما خصناش نطبقوا قانون السير. اذا انا ما متفقش مع هذا الاقتراح هذا. يجب دائما تطبيق قانون السير. Aujourd'hui اليوم il n'existe plus de vrais amis. يعني اليوم ما كاينش واحد الصديق حقيقي. واحد الهضره كتقال اذا ليس صحيحا. هناك اصدقاء اوفياء. اذا واخا الناس كيقولوا هاد الهضره حاليا، كيقول لك ما بقاوش الاصدقاء، ولكن كاينين الاصدقاء بطبيعه الحال. اذا انا ما متفقش مع هاد الجمله هذه. il faut respecter aussi bien la femme que l'homme. يعني يجب ان نحترم المراه اكثر من الرجل. اذا انا شخصيا كذلك غير متفق. يجب ان نحترم الرجل والمراه على حد سواء. donc il faut respecter tout le monde. on n'est pas obligé. donc هذه حنا تكلمنا عليها. on n'est pas obligé de respecter tout le monde. هنا هذه الجمله كتقول باننا ليس ضروري اننا نحترم جميع الناس. لا ضروري. اذا حتى هذه لا اتفق معها. يجب ان نحترم جميع الناس كيفما كان نوعهم وكيفما كان شكلهم. donc il faut. donc هنا هي الجمله السابقه. il faut respecter aussi bien la femme que l'homme. donc هنايا المقصود هنا في هذه الجمله، المقصود يعني خصنا نحترموا الرجل والمراه اوسي. دونك اوسي كتعني بحال. دونك هنايا هذه سي جوست. يعني هنايا المقصود هو اننا خصنا نحترموهم بحال، ما خصناش نفرقوا بيناتهم. la proposition suivante, il faut croire que l'homme est bon par nature. خصنا نعتقدوا بان l'homme هو الرجل هو يعني بطبيعته مزيان. وي دونك متفقين. دونك بان l'homme الانسان يعني يولد على فطره، وبالتالي بالطبيعه بالخلق نتاعو مزيان. ولكن شكون اللي كيخليه يكون من الاغيار؟ من كيكبر كيتغير الانسان لوجود بعض العوامل دونك في الحياه. دونك il faut écraser les faibles. ils sont bons à rien. يعني هنا كيقول لك بان خصنا نكرازيو لي فيبل، اللي ضعافين خصنا نبعدوهم علينا لانهم ما صالحين لوالو. دونك هذه الجمله ليست صحيحه.
لي فيبل الا كانوا دي فيبل خصنا نقويوهم، هذا هو اللي خصنا نديرو. ما خصناش نبعدوهم ونزيدو نقصيوهم اكثر، وانما خصنا نرجعوا لهم الثقه باش يوليو دي فور. دونك تو لي زوم سون ايغو، جميع الناس متساوون. نعم، اذا هذه الجمله صحيحه. اذا كل واحد كيفاش غادي، كل واحد والاختيارات نتاعو. دونك انا بالنسبه لي هذه هي اختياراتي، وكل واحد كيفاش كيشوف على حسب الثقافه نتاعو وعلى حسب التفكير نتاعو. دونك غادي نمشيو للسانكيام اورال. Je dis ce que je vois sur l'une de ces images en 2 ou 3 phrases. هنا غادي نكتب داكشي اللي كنشوف واحد ليماج من هاد لي زيماج. دونك حنا غنختاروا مثلا ليماج الاولى، وغادي نعبروا عليها بصوت 3 ديال السطور ولا 3 ديال الجمل فقط باختصار شديد. اذا qu'est-ce que je vois في هاد ليماج؟ دونك je vois des maisons. دونك كاين عندنا des maisons. إذا كاين عندنا دي ميزون اونسيان، كيبانو هاد لي ميزون قدامين شويه. دونك اونسيان، دي زونسيان ميزون. هاد لي ميزون اونتر لي مونتاني، اونتر لي مونتاني يعني في وسط الجبال. كي سون كونسترويت، هاد لي مونتاني qui sont construites مصنوعين أو مبنيين construites sont construites de l'argile يعني مصنوعين من الطين. فوالا. ولا بغينا نزيدو il y a à côté des arbres des plantes etc. دونك بارك باختصار شديد نفس الشيء اللي بغى يعبر على هذه الصورة كذلك. دونك غادي ندوزو دابا ليكري. هنايا جو روكوبي هاد لو باساج. هنا التلميذ المطلوب منه غادي يعاود يكتب هاد الشيء، هاد النص هذا يكتبو بشكل صحيح. دونك حنا غندوزو هذا اولا وغنمشيو مباشره لا دوزيام كيسيون. Vous avez vécu une aventure heureuse، يعني نتا عشتي واحد المغامره heureuse يعني جيده. rédiger en les circonstances en 3 lignes. عشتي واحد المغامره زوينه وخصك تكتب الظروف اللي عشتيها في هذه المغامره في 3 ديال السطور. دونك هنايا غادي نبروبوزي واحد لافونتور، مغامره بسيطه. دونك سيتي دونك سيتي لور دي فاكونس ديتي، اذا خلال عطله الصيف. دونك خلال عطلة الصيف. Mes parents avaient choisi Marrakech comme destination. إذن الوالدين تاعي اختاروا مراكش يعني هي القبلة نتاعنا اللي غنمشيو ليها. Demain nous retrouvons à Marrakech، يعني لا غدينين صافي مشينا لمراكش. Il faisait déjà la nuit et nous étions tout fatigués. إذن وصلنا مع الليل وكنا تعبانين عيانين. مي heureux، ولكن فرحانين. لي جور باسير تيلمون فيت، الوقت كيدوز بسرعه والايام كدوز بسرعه. افيك نوتر بروغرام بيسين لو ماتان، بلاج لابريميدي. اذا كنمشيو لا بلاج في لابريميدي وكنمشيو لا بيسين الصباح. et sans oublier de nombreuses activités proposées. Donc, c'est un exemple. Voilà, c'est la fin de la séance. La prochaine fois, on va passer à la séquence numéro 2 concernant rédiger le canevas d'un camp.